يا غني اللي أديم سلام طعنا هبلي كم يتصنعكم خبركم تملكتنا نزعلت زيد مرتنا يوم حصرت زينات حيزنا قريبنا لنا فلما نابز مرتنا زينة هنسجر لعلي 13 مليون بر بقعزينا زتوحاله حافت حزبن منقستن نام منقستكم اللسكا مستقبره بيت صحفت كوميشن سنه مقبارن صار قعزينا نجنفر زوبا مبرا تግራይ አፍሊጡ حلاف بيت صحفت كوميشن سنه مقبارن صار قعزينا نجنفر زوبا مبرا تግራይ ايتمسكون ملس اب صراح زبن 2017 18 اب زلو غزي زتوحاله لعل 13 مليون بر نام منقستي اتاو كم زخونن 600 متر كاري بزي اكباب توسيدو زنبره مريت دما نام منقست بانك مريت أتاو خبر ببيت فرد 5 سنة حبيرهم إذا زجلتوا بأصلا دقنت بيت صحفة كوميشن سنة مقبارن أرجع زينا نجنفر زبا مبرقن ينفرس عدقراتن تولدي بسنة مقبار تكالات ما بأسرار رحا بزبل مري حسب ببرك علم نمبل عسران كلتان جزي يخبر أبزلو معالتي أرجع زينا أيو أورد عدي إسراء عد وجرات بسلاسة 4 مليون برزتها نصو تكالات مسرة المعاتات تمرقهم بيت صحفة داق مهنسة تقراي ببروجكت 3R بالعلي كل 253 مليون بر أورد إسراء عد وجرات يسرحوا من يسقنوا من كابزلو 59 بروجكتات مسرة المعات اتهم 3 نمرقا أبقعوا اتهم نمرقا بقعهم زلو مسرة المعات قداماي بركي بيت تمرتي عد مسنو كالاي بركي بيت تمرتي قداماي ويانن رئيس الستماي كتما عد غيحن كم زخونو تاقليز الله حلافي بيت صحفة داق مهنسة حويتن تقراي إنجنر تيدروس قبرك زابير إزم بروجكتات أو 16 ورداتات تقراي يسرح مهلاو بمقلاص محبر قطباو تساقمات حبرة سب عم مفتاح عبي إجام كم زلوهم تزاريبهم كاب هنسة تسقنان إتن آبيات تمرت بتوساخي 35 كمبيوترات بحاجز كم زتركبون أفليتهم زتسرحون زتسقنون مسارة المعاتات هزبي بناتينت كحلوامون تلابيهم نبرت تخواب بقدوم نتم سرحتي بممسكن أبصريت إتهم بروجكتات أخول كتتل كجبر تصويعهم قالوا تساقمات حبرة سب نمفتاح دما بتخرت كسرح تلابيهم كم تبصاب سامويل قبرتاتيوس أتحاباري بروجكت ايرش ايد ايتا كيدو تافرة ات بروجكت ام محياش مقبن سرعة مقاقبان لعلي 3,000 كفال حبرة سب تاتقمت زقبرن كابزيوم اتهم لعلي سوسان حموشتن ميتاوي دك انستيو 4 دما قدات اكالن تاتقمت 5 قبر فليتو مكتل حالا في بيرو حرشان هافت تفترو تقراي ايتا برا كدنو بروجكت ايرش ايد نلعلي 10 عمتات حبرة سب تاتقام زقبرس لزخونة قصال عمتون ابزنة صارون بروجكتات كنتفن حبرت سبنا تتقام خجبر نصويعهم ات بروجكت عمر ربع حفت انسسان قرب صوري مستمعين قالوت نزنطف مهانون ابريهم بروجكت ايرش ايد اب كلتشحن 18 عامه مرتون دخنت كقرفو اب زخلو ناي حزبي ورايات كم زنطف مس بيرو حرشان هافت تفطرو تግራይን اب زكايدو مدرخ حبيرلو هاجرات نخلو كفال محبرة سبز حقوف سرعة عنا كانصا يقبا إلوم دايركتور ودب عنا علم دكتور تيدروس أدحنم دكتور ودب عن يقرتا دايركتور ودب عنا علم دكتور تيدروس أدحنم كما قصاصرا أوروباويا سلسة تحساس زخبر علم لخ معلت قدات أكل مسرت غيرهم أم محبراو ميديا أبصح لفو ملأختي مسلت عنا مالت كل سبزد ليو صريتو زحلوه قلقالو عنا ناي مركب مسل مخانو قاليصم انت خونا جن عمل عالم زركبو قدات أكل مبزحت أجزاء نتوم قلقالوتات نمركب كم زتصقم حبيرهم كلن هاجرات تبصحي بتمطاط انواغا زركبن نخلو زحقوفن سرعه عنا خانصا خمس قبا دما دكتور تيدروس أدحنم تزاريبهم ودب عنا عالم سرعات عنا نخلو زحقوف تبصحن ندليت قدات أكل زخبرن كخون مس منقستات استفلاليات تكالات كم زسرحون قاليصم كم حبريتا عالم لخ تكال عيو ابز اوان ببرك عالم 1 بليون قدات أكل يركبوا لهم نابناي وصازينا تنسجر اب اعناو خينات اسرائيل حماسن كاموس ترفو نبرت غزا
بتوخينات قدات زبصحهم حدقتات كاملو طفات يحلو مهلاهم تغليصو لعل 17 سبات بوخينات زموتلا بنصور بزحم زي تفلطو زقسلولا بأمايتا شحات سبات منبر الباز خونولان غازا داغم ህንፀታን ሕዌታን ኣብ ሓፂር እዋን ክግሃድ ኣይኽእልን ጸብጻባት ከም ዝሕብርዎ ጥንታውያን ሓድግታት ሓዊሱ ሃፍትታታን መሰረተ ልምዓታታን ኣብ ዝዓነውዋ ጋዛ ክንዲ ዝተኻእለ ንምሕዋይ ሰራሕተኛታት ተወጢሮም ኣለዉ ሓድግታትና ምጥፋእ ታሪኽናን መንነትና ምጥፋእ እዩ ኢሎም ዝኣምኑ እቶም ነበርቲ ሓድግታት ንምጽጋን ንምሕላውን ብንቕሓት ይሰርሑ ኣለዉ ኢሉ ጸብጻብ ሮይተርስ ሓደ ነባሪ እዞም ህንጻታት ሓፈሻዊ ምስልን ታሪኽን እዛ ጥንታዊ ዓድን ወለድን ዝውክሉ ስለ ዝኾኑ ክዕቀቡ እዩ ዝግብኦም ነዚ ድማ ኣብ ምሕላዎምን ምክንኻኖምን ክንተሓባበር ይግባእ ክብል ከም ዝገለጸ እቲ ጸብጻብ ሓቢሩ እቶም ነበርቲ ዘበናት ዘቑፀሩ ሓድግታት ካብ ዕንወት ንምክልኻልን ንምሕላውን ብቐጻልነት ከም ዝሰርሑ ገሊጾም ይብል ሮይተርስ ተወኪሱ ኪሮስ መሓሪ ከም ዝጸብጸቦ حصرت زينات على زازيمنا لوام قبل كده نساخم صنيحه زينات التلفزيون تقرا حزون قصل يوم سنه